يعني ايه طيور جارحة؟ أول مرة نسمع يعني ايه طيور جارحة. يعني طيور بتاكل اللحوم. نعرف ان الطيور كلها بتاكل الأعشاب والحبوب، إنما هنا الطيور اللي بتاكل اللحوم دي تعتبر طيور جارحة. يعني ايه أو زي ايه؟ قال لي زي النسر، ده يعتبر من الطيور الجارحة. وكمان الصقر ده يعتبر من الطيور الجارحة لأنها بتاكل اللحوم، يعني ممكن تاكل إنسان، تاكل أي لحوم قدامها، فهنا عشان كده بنسميها طيور جارحة.